الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع مناقب عمر رضي الله عنه. إخوة الإيمان، إن لهذه الأمة سلفا هم أبر الناس قلوبا وأحسنهم إيمانا. رجل عاش الجاهلية والإسلام، وأسلم حينما سمع: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. إنه عمر بن الخطاب رضي الله عنه، ثاني الخلفاء الراشدين، مرقع الثياب لكن راسخ الإيمان. رأى النبي صلى الله عليه وسلم الرؤيا فقال: بين أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قمص منها ما يبلغ الثدي ومنها ما دون ذلك، إذ عرض علي عمر بن الخطاب وعليه قميص يجره، فقالوا: ما أولت ذلك يا رسول الله؟ قال: الدين. رواه البخاري عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. إن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كتب سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه أن يكون خليفة بعده، وحينما كان هو في سكرات الموت إذ كتب بوصية قال فيها: بسم الله الرحمن الرحيم، أما بعد، هذا من أبي بكر إلى عمر بن الخطاب، وأنا في أول أيام الآخرة وآخر أيام الدنيا. أما بعد، يا عمر بن الخطاب، أوليك أمر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فإن عدلت فهذا ظني فيك، وإن اتبعت هواك فالله هو المطلع على السرائر. يا عمر، اتق الله، لا يصرع عنك الله كمصرعي. فتولى عمر رضي الله عنه أمر الخلافة، وألقى خطبة أوضح فيها سياسته وأوضح فيها واجباته تجاه الأمة. وعمر رضي الله عنه تميز في خلافته بتفقد أحوال المسلمين. ينام الناس في خلافته
وهو لا ينام، ويرتاح الناس وهو لا يرتاح. فبينما هو يمشي في ليلة من الليالي إذا بامرأة في جوف دار لها وحولها صبية يبكون، فدخل عمر فقال: يا أمة الله، ما هذا البكاء من هؤلاء الصبية؟ قال: بكاؤهم من الجوع. قال: وما هذا القدر؟ قال: ما أعللهم به حتى يناموا. فبكى عمر رضي الله عنه، وأتى دار الصدقة وأخذ كيسا كبيرا وجعل فيها شيئا من دقيق وشحم وتمر وسمن ودراهم حتى ملأ الكيس، ثم قال لخادمه أسلم: يا أسلم، احمله علي. قال: يا أمير المؤمنين، أحمله عنك. فغضب عمر رضي الله عنه وقال: أأنت تحمل عني ذنبي يوم القيامة؟ فوضع الخادم هذا الكيس على ظهر عمر حتى أتى به منزل المرأة، وأخذ القدر فجعل فيها شيئا من دقيق وشحم وسمن وتمر، وجعل يحركه بيده، وجعل ينفخ ليوقد النار. يقول أسلم: فرأيت الدخان يتصاعد من خلل لحيته حتى طبخ لهم، وأخذ يغرف بيده حتى شبعوا. هذا هو عمر رضي الله عنه، قد تميز في خلافته بتفقد أحوال المسلمين، وكان زاهدا في حياته. تستمر المسيرة حتى دخل سنة 18 للهجرة عام الرمادة، وكان فيها قحط، حتى بكى عمر رضي الله عنه وقال: الله، كم قتلت من نفس يا عمر. ويصعد المنبر ويقرقر بطنه ويقول لنفسه: قرقر أو لا تقرقر، لا تشبع حتى يشبع أطفال المسلمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، قد حج عمر رضي الله عنه في آخر حياته، ووصل المدينة ورأى في المنام أن ديكا ينقره نقرتين أو 3، فقالوا: إنه يقتلك رجل. فصعد عمر رضي الله عنه المنبر وأعلن في الناس أنه إن ظلم أحدا أو أخذ حق أحد فليقتص منه. فعرف الناس أنه يودعهم، وارتج المسجد بالبكاء. وهذا آخر خطبة خطبها أمير المؤمنين، وبينما هو كان يصلي الفجر إذ طعنه أبو لؤلؤة المجوسي 3 طعنات قتله. فبينما هو في سكرات الموت يسأل: من قتلني؟ قالوا: أبو لؤلؤة المجوسي. قال: الحمد لله الذي جعل قتلي على يد رجل لم يسجد لله سجدة.
وأخذ إلى بيته، وبدأ الناس يودعونه، فجاء أحد من الشباب يودعه فرأى ثوبه فقال: ارفع ثوبك فإنه أنقى لثوبك وأتقى لربك. أمير المؤمنين يأمر وينهى عن المنكر وهو في هذه الحال. استأذن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن يدفن مع صاحبيه، فقالت: إني كنت قد هيأت هذا المكان لنفسي، لكني والله لأوثرن هذا عمر رضي الله عنه، فدفن مع صاحبيه. فيا إخوة الإيمان، هذه حياة عمر رضي الله عنه، فعلينا أن نتذاكرها بين الفينة والأخرى حتى نعرف حياة الصحابة ونقتدي بهم في حياتنا. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اسقنا ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجل غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، ووصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. رضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.